وللأسف يعني حادثة جديدة في اليمن. يعني كل ما صفت غيمت، كل ما صفت غيمت. بنت بتقطع الشارع في شارع 60، وقع لها حادث لا حول ولا قوة إلا بالله، وإسعفوها. أكيد في ناس يعني طيبين إسعفوها. يجي لك واحد يسرق تلفونها، بسروا لين وصلنا. إيش بيدل هذا كثرة الجرائم هذه كلها في اليمن؟ كل يوم حاجة أخس من الثاني، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نصيحة للبنات، لما تكون تقطعين الشارع قطعين بهدوء، الله يحفظكن. كذبت بسرين، حتى التلفون شلوه، سرقوا التلفون وما يدري وش بنت مني، ولا كيف يوصلوا لأهلها، ولا كيف يفعلوا. غير من الله بعدين نزلت الإعلانات في يعني كثر الله خيرهم، أعلنوا بعض الناس في السوشيال ميديا، وعرفوا الناس أو وصلوا لها. حاولين إن أنت تحافظن على حاجاتكن. هي يعني نحاول التلفونات، أنا داري إنها بتكون في يدينا حتى وإحنا في الشارع، الله يلطف بنا جميعا، لكن شوفوا على وضع مأساوي. يعني إحنا عشنا 33 سنة ما سمعناش عن هذه الجرائم كلها في عهد علي عبد الله صالح. ولا تقولوش طبال وما طبال، رجاء. يعني هذا إيش معنى لما ينتشر الفساد بهذه الطريقة؟ إيش معنى؟ فوضى فوضى فوضى. ما شفناش أي عقاب لأي حد، ما شفناش عقاب لأي حد. شوفوا كم يا قضايا، هل شفنا حد تعاقب؟ إلا لبو واحد كتب منشور اختفى. هيا، والدكتور هذا المضواحي مسكين اللي معتقل، ما هو تهمته؟ مرته كل شوية مسكينة وهي بتنزل، وغيره وغيره وغيره. لكن دوروا هذا، احبسوا. هيا شغلوا الكاميرات، دوروا هذا اللي شل تلفون البنت وما ادري وش اهلها ويني، ولا قدروا يوصلوا اين بنتهم وهي في المستشفى. هذا حادث في شارع 60. شوفوا الوضع كيفه. ويقول لك صنعاء امن وامان، وانتي تسكتي ما تتكلمي، ولا يعني لو شي نحنا حكمنا عليه اعدام. هيا يحكموا علينا اعدام، حب نقول فساد، حب نقول ضياع وفوضى. وبعدين ما هوش بس هذا، يعني احنا بنقول نشوف يعني عقاب، تطبيق للقانون اقل حاجة على هذا الجرائم. يعني البنت في حادث وشوفوا على قلب، اعوذ بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. المهم، البنات وبهن لانفسكن، يا بنات يا بنات وبهن لانفسكن، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.